بصوا المقادير عباره عن ايه. هيبقى كوبايتين ميه دافيه شويه، مقادير سهله. كوبايتين ميه، ادي كوبايه. بصوا المقادير سهله خالص، هيبقى كوبايتين عباره عن كوبايتين ميه. انا حطيت كوبايه وادي كوبايه. ميه دافيه. الكوبايه التانيه اهي. هنحط ايه بقى؟ هنحط هنا معلقه سكر، معلقه خميره كبيره، نص معلقه ملح. بس الملح مش هنحطه دلوقتي الا لما نحط الدقيق. دلوقتي هنحط السكر وهنحط الخميره اهو، نقلبهم شويه. بعد كده نحط ايه بقى؟ عشان احنا كده بنعمل الخميره. هنحط نص كوبايه دقيق، نص كوبايه دقيق اهو. نقلب كده. لما يبتدي بقى يخمر ويعمل فقاقيع نبتدي ايه نشتغل فيه. نغطيه. نغطيه كده. بعد كده ايه نسيبه بقى لحد ما يخمر ونرجع تاني نشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا كده الخميره اهي ابتدت تشتغل اهيت. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنحط دقيق حسب ما تاخد العجين مننا ونلت العجين. يبقى مثلا نحط ايه مثلا كده مثلا اهو، ونشوف ايه هنعجنها ازاي. تاخد 3 كوبايات، تاخد 4 كوبايات. انا ده نخلاه ومجهزاه زي ما تاخد. احنا عايزين عجينه ايه؟ طريه، مش عايزين عجينه ناشفه. هعجنها وبعدين ايه هوريكم ازاي. بص انا عملت كده العجينه اهي، تكون ملزقه كده. لازم كده نلمها بقى بايه؟ بشويه زيت صغيرين كده. المها وارجع لكم تاني. بصوا حبايبي انا لميتها اهو كده بالزيت. هي تاخد لها، ممكن تاخد لها ساعه، ممكن تاخد لها ساعه ونص. احنا في خلال الوقت دوت هنعمل ايه؟ كل تلت ساعه هوريكم نعمل ايه. مش هنعجن بقى ونفضي الهوا، لا احنا عايزين الهوا في الرغيف ده بالذات. احنا عايزين هوا. فانا بعد تلت ساعه هوريكم احنا هنعمل ايه. كل تلت ساعه هنعمل ايه، هما حوالي مرتين. بعد كده بقى هنشوف نعمل ايه مع بعض. بصوا حبايبي اول تلت ساعه العجين بقى منظره كده. هنعمل ايه بقى؟ ما نجيش جنبه خالص ولا نطلع هوا، نتعامل معاه كده. بصوا بشويش كده. بتجيبوا دي كده، بتجيبوا دي كده، بنجيبوا دي كده، بتجيبوا دي كده، وهكذا كده. دي اول تلت ساعه. ولا عايز عجن ولا عايز لت ولا عايز فرد ولا عايز اي حاجه اهو كده اهو. برضو نسيبوه تلت ساعه كمان ونرجعوا له تاني ونشوف هنعمل فيه ايه تاني. هنغطيه بقى خلاص كده كده اتغطى. بعد كده نرجع له بعد تلت ساعه ونشوف هنعمل ايه تاني. بصوا يا حبايبي دي تاني مره هي بعملها. بصوا انا هحط ايدي في الميه كده، وبعدين كده ايه ارفع كده كده
عايزين نطلع منه الهواء خالص كده. كده ونغطيه بقى ونشوف ايه هنعمل ايه تاني. بصوا كده يا حبايبي، انا هرش هنا شويه دقيق عشان احط فيها العيش كده اهو. هغطيه بقى وايه وارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي، انا حطيت اهو وحطيت دقيق تحت منه اهو. نلمه بقى كده كده اهو. بعد كده بقى ايه هحطه هنا حله كده تخش الفرن فيها ورقه زبده، هنقله فيها واوريه لكم. بس يا حبايبي نقلته اهو من غير ما افرده ولا اعمل فيه اي حاجه. هرش بس شويه دقيق كده عليه بس كده، يخمر بقى تاني ويعلى شويه وبعد كده احطه في الفرن. هوريه لكم قبل ما احطه الفرن اهو. بصوا كده يا حبايبي كده خمر اهو. هنبتدي بقى ايه نحطه في الفرن. بعد كده بقى ايه هنشوف ما يطلع. نحطه في الفرن. انا قلت استغل الفرن كده وايه واعمل برضو صينيه بطاطا كده، شويه بطاطا. لما يطلع بقى العيش هوريه لكم يا حبايبي. الرغيف اهو اهو. نطلعوه بقى اهوت في الفرن اهوت. اطلعه بقى من الحله وطالع يعني مش محتاج حاجه، وهوريه لكم. بصوا اهو بالمنظر ده. النقط اللي فيه دي سودا، ده زعتر. ايه رايكم اهو؟ بصوا من هنا بقى، اوريه لكم من هنا. يبرد بقى شويه واقطعه لكم. بس يا حبايبي اهو هنبتدي نقطعه اهو. براحتك بقى تقطعيه من النص، عايز تقطعيه طرنشات زي ما انت ايه عايز تقطعيه. سامعين؟ لو انت بقى عايزه مثلا تخليه طري شويه، هتجيبي الورقه اللي هي الورقه اللي كانت تحت منه ديت، اللي هي ورقه الزبده، وتبليها بميه بسيطه وتروحي مغطياه، هيطرى ويبقى حلو. يلا نقطع بقى. بس طب هقطع وهوريه لكم. بس يا حبايبي بصوا شايفين من جوه عامل ازاي، طري ازاي، عامل زي عيش الشمسي. مش عارفه يعني، بس عيش لقمه حلوه يعني، لقمه جميله جدا. جربوها وسهله ما فيهاش اي حاجه اهو. طعمها بقى جميل جدا. تقطعيه طرنشات، يتعمل توست، تقطعي مربعات، تقطعي سمبوكسات، اي حاجه تقطعيها هيجي معاكي. هكملكوا تقطيع بالمره وارجع لكم تاني. بس يا حبايبي قطعته اهوت. بس عشان شغاله اجيب واحده. انا بقى قطعت البطاطا. طبعا انا ما صورتلكوش البطاطا ما فيهاش حاجه يعني،
هي هتتغسل تتشطف حلو قوي وهتتحط في الفرن وخلاص. اهي البطاطا ديت بتتاكل بقى، ممكن ناكلها مع العيش ده. العيش ده يتاكل مع اي حاجه، هو يعتبر كده يعني ايه، غموس وعيش وغموس في نفس الوقت. حته بطاطا اي حاجه بقى. كل سنه وانتم طيبين وبالهنا والشفاء ايه للي ياكل. يلا سلام.